أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟ ألو، أهلا بيك، شكون معايا؟ فهمت الله؟ أهلا بقد ما كونسي. اسمع، كيما وصيتكم المرة الجاية طلعوني الأول في البارومتر السياسي. يا ولدي الناس الكل تحبني أكثر من الحيوانات. تي كان تسأل القطاطس تو يقولوا لك نحبوا السردينة والرئيس الناجي. لا ياكا يحبوا الزبلة. ايش تقصد أنا زبلة؟ هيا ما لا جرب ما تحطنيش الأول في البارومتر هذايا، يا ما نردك تحسب في كم عدد أرجل زبال ليبيا في الشركة نتاعك، وكم عمر العنكبوت العزباء، وتأخر سن الزواج عند أم البويا. يا ولدي راني رئيس جمهورية وما أدراك. هيا تو علق، عندي خدمة، ما عنديش كان شركة صبر الأرع أنا في راسي. هل تعلم الناجي أن ضوء البلدية مطفي في النهار لأن هناك ضوء الشمس؟ لا تبارك الله عليك. وانت هل تعلم أنه في بلادي ضوء البلدية يشعل في النهار وطافي في الليل على خاطر أعوان البلدية لاهين يلعبوا في الكاندي كراش؟ حتى انت طلعت ذكي كيف يا سناجي؟ انت ذكي، انت كان يحاكموك بتهمة الذكاء حتى وتخرج براءة وتاخذ تعويض زادة. يا سي ذكي، وانت هل تعلم انه امينة مرتك جبدت 100 مليون من ال compte من غير ما تقولك وين لقيت ال extrait تاع البنكة؟ ترى قول لي، ترى غبي. غبي، انا هو الغبي يا اخي. منين باجي جد انا، من مرتي ولا من الشعب ولا من الحكومة؟ يا امينة، امينة. oui يا نجنج يا غالي، اش بيك؟ هاني غليت وفيت، فهمت الله يا اخي. بالرسمي جبت 100 مليون من ال compte بتاعي من غير ما تقول لي. واه، اشكون قال لك انت؟ قال لي ال distributeur. ليه؟ والله ما قلت له، خاطيني يا سناجي. أول مرة نرى distributeur يحلف ويزيد كذاب، خاطرني جبت 99 مليون شريت بيهم صباط كيف نتاع سندريلا، عاملين فيه promotion نقصوا فيه مليون. صباط سندريلا وانا شو مدخلني، فهمت الله؟ يسهل يا سناجي، انت البهيمة نتاع الكريطة اللي روحت عليها سندريلا نص الليل. صباط ب 99 مليون يا اخي تلبسه بال permis. قول لي فيه carte grise و vignette، وقول لي توا كي تزلق تعمل constat، وسامحني كي تهبط في غديره بيه يعمل noyé. اشكون الرئيس؟ ايه يا بوشوشة، عندي قداش ما عملت الجو كيما هكا. سنياجي ما نخبيش عليك، انا كل شهر نجي لل manège. صح عليك، جيت تركب في السفينة المجنونة وال Grand Huit. لا سنياجي، نجي لقط الفلوس اللي طيحوها الراكبين في السفينة المجنونة. زايد جاهل جاهل، يهبط اهبط اهبط. لحظة بركة سنياجي، فما حس. بالحق فما حس، انت ما مين الداخل يا ذكي. لا سنياجي، فما حس واحد اخر معها. ترى اسكت اسكت. شفت؟ انا déjà هيك احسن حاجة تعجبني فيك اللي انت ما تطيحش فيه ساعة على الطبقة. نعم نعم، بعد يا بوشوشة بعد. شو غادي، فهمت الله؟ اردي يا راجل. ناجي، واه ما تشوفش فيا قاعدة نخدم؟ لاباسه؟ لاباس، ما لا قلت لي سندريلا وما تقوليش هذايا الامير متاعك، فهمت الله؟ والله صحيح، هذايا امير الشعراء. ايا مالا لالا سندريلا تصير نص الليل طير من قدامي انت وياه. ولا تعرف كيفاش يا سندريلا؟ تعرفوا كتاب الايام متاع طه حسين؟ ايه نعرفوا. ترى تعرف الايام. ايا مالا الليلة مش تولي تعرف قصة ليلى والذئب. أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟